كل نهار بلبنان واحد بيقدر يعمل شي حلو. الساعة 6 بتوعوا من البيت، بتوصلوا على صيدا، بتوقفوا على البحر، بتتفرجوا على الشمس، بتسمعوا المي، بتروقوا هيك شي نص ساعة قبل ما يبلش النهار. ناكل كنافة، بنطلع على جزين، وبنكفي البر من الجنوب. رود تريب بجنوب لبنان، وبتبلش هلا، ولا أحلى من هيك ولا أهين من هيك، مشوار بقلق. هيدي الكنافة كيف حب اكلها؟ بفتحها ومنقصها تتمغط مزبوط. خبزتها كتير رقيقة، السمسم عليها بتاخد العقل، جبنتها دايبة ماكسيموم ما بعتقد الكنافة بلبنان بتدوب هالقد، ابدا ما بتقرش، منا قاسية. بتدوب، بتحط ضحكة على الوجه، ساعة بتاكلوا الكنافة ما بقى يطلع بالكم شي تاني. رائع. ترويقة واحدة ولا مرة بتقتل، كنافة أكيد بس كمان بدنا منقوشة بلا ما تقتل يا كريم. يلا منقوشة قبل ما نكفتل. عند الشباب مصيفة صيف شت كلهم نص كم، الشباب هون يعني ببلش واحد يعلم. ايوه المعلم صاحبي والمعلم نازل يتسبح بعد شوي. هي شاب ونص كام نازل هلا على البحر؟ يلا. عم نحكي عن اروع ما يكون، من اهم مناقيش البلد. ليش؟ لان اول شيء قمحة كاملة 100%، الطحين فيكم تاكلوه مثل ما هو، تنفخ ترتاح مثل الخبز العادي. الفرق بينه وبين الخبز اللبناني والخبز المنقوشي انه هيدا بس عليها جبنه من فوق، جبنه وقوارما شقف بيعملوها بالبيت. شفتوا زيتاتها، الجبنه شقف منا مبروشه، طريه بشكل مش معقول، بتدوب تحت السنان مثل الزبده. احساس لا يفسر فعلا. اذا بدي احط توب 10 مناقيش بلبنان هيدي وحده منهم. والمحل والفرن منه متخصص بالمناقيش وبيعمل خبز، خبزاته بيعقدوا بياخذ منهم على بيروت، بعملهم مع لبنه وبحمصهم بالبيت، ما بيعملوا وجع بطن وما بيعملوا نفخه. المنقوشه توب. واو، نزلت على الكاميرا.
بلشنا الصبح بصوت البحر بصيدا، كفينا هلا على صوت الشلال بجزين يلي بمجد الخالق. ما رح اقول اكثر من هيك، طلعوا الصور من قريب. جزين فيها شلال اكيد، بس جزين اهم شيء فيها فرن اسمه فرن الزحقه، صار له ما بعرف قد ايه، اكثر من 50 سنه، ولا اروع من هيك. من اهم المناقيش تحت الارض، قناطر على الحطب تناكل منقوش. من بيروت ما بحياته بيسكر، ما بعرف ليش. ساعتين من بيروت تاكل منقوش ومسكر. طيب بلش ابكي. من جزين اخذنا القرار انه ننزل جنوب، ما رح نروح من جزين على الشوف مع انه الجبال اعلى وفي ثلج اكثر، بس اخذنا القرار انه ننزل على الجنوب. بلشت الثلج من كفرحونه ونازلين اخذين الطريق، ان الله راد بنوصل او على مرج عيون او على رشايا. مشوار بكفي. جزين، كفرحونه، عرمتا، وصلنا على منطقة الريحان. ما بعرف كيف بالغلط لقيت ارما بتقول في مغارة بالريحان، فاخذنا الطريق تنشوف شو هي المغارة. لكم مزبوط، ما كنت سامع فيها. مين كان قال؟ منطقة كتير رايقة، كتير حلوة، جبال خضر على الأطراف، الضيعة بالنص، وفيهم مغارة، فيها مغارة اسمها الريحان. 5000 دخولية، بتفوتوا كتير رواق وبتكتشفوها على رواق. وصلنا على أول أوضة، بس رح أترك لكم ثانيتين تسمعوا صوت المي والرواق قديش حلو.
90 سنة بس افتتحوا الباب من 3 سنين بس، يعني من 2016 هيدي المغارة صارت موجودة. فيكم تجوا تزوروها وتشجعون. نحن رح نكفي ننزل جنوب مبدئيا رشية ومرج عيون. عم نجرب حظنا، وصلنا على قلعة الشكيف قرنون. رح شوف إذا مفتوحة، ما بعرف كان بفترة سكروها. إن شاء الله تكون مفتوحة تنفرجيكم مناظر حلوة ومنطقة جديدة فيكم تعملوا فيها سياحة. رح نفوت على التل. القلعة الكل درسها بكتاب التاريخ والجغرافيا بالمدرسة أكيد. بأعلى نقطة تقريبا بالجنوب بتشوف 360 درجة، مشهد منها كتير حلو، ورجعت ترممت من بعد القذايف وشكلها كتير حلو وكتير مزبط. طيب رح نعمل برمة سوا. بيلفت النظر كيف رجعت ترممت الحجار كل وحده محلها، في شويه بطون بس شيء طبيعي يعني، من بعد ما كانت تقريبا صارت على الارض كلها رجعت ركبت، واساسا الاساس بعده مثل ما هو. ومن هون المنظر بياخد العقل. مرج عيون، جبال الثلج، كل جنوب. من قلعة شكيف طلعنا على مرج عيون. مرج عيون منطقة كتير حلوة، بعد ما عملت لها حلقة بس بوعدكم قريبا. درون، ومن هون بنرجع بنكفي 40 دقيقة بنطلع على رشية. رشية الوادي.
شو صار؟ نزل التليفون. سيف بالكف. وصلنا على شيء على قلعة الاستقلال، واكيد ما كنت عامل حسابي يكون في ثلج. مناظر بتاخد العقل، في تقريبا شي 5 سم. رح نطير درون فرجيكم شوي المنطقة والسطوح الحلوة مغطية ابيض. يلا قلعة الاستقلال. التقينا بوليد هون. وليد انت دايما بالقلعه، ايه على طول انا هون. ومين ما كان مفتوحه كل السنه هي فيها على ناس طول تيجي كل تشوف. السنه موجوده على طول دائما اكثر شيء بالصيف لما بيكون في الجيد موجود بشكل دائم. بالشتوي بتخف الزيارات بتخف الضيوف، بس بشكل عام القلعه مفتوحه قدام كل العالم على كل ايام السنه. وكنت عم تقول لي الحراره امبارح عشيه 6 اليوم الصبح كانت الساعه 5 الصبح كانت -6 درجه حراره. منظر من فوق على البيوت كثير حلو. ورح ننزل نشرب قهوه عند وليد. يلا تفضل. ليش بدكم تفلوا بعد ما تشربوا؟ يلا. فمن اكلات رشايه في اكل اسمه زلايت، طحين ومي وملح، بتنعمل كتل صغيره وبتنطبخ بتنسلق سلق لحد ما تفوش على وجه المي. بس تفوش على وجه المي بتنشال بتنحط بطنجره او بصينيه معينه. بيكونوا حاطين الكشك، بيرشوا رش الكشك عليها وبيحطوا لها ثوم، بدقوا لهم ثوم. بدك تحطش ثوم ما تحطش ثوم، نو جارليك نو اونيون فيك ما تحطوه. بس الثوم بيفيد كثير منيح، خاصه شتويه الناس ضرب بيوتهم ما بتروح تجي يعني بصير موضوع الريحه ازعاج. لا هيدي بنحط لها ثوم كثير طيب بتطلع، وزيت زيتون، ومنه في منه بيحطوا لها روزماري مطحون. لزقيات هي الناس تعرفها بانكيك او شو ما كان يعني، بس في لزقيات هي اصلا اكله عربيه قديمه. فكانوا لما يخبزوا الصاج كان الرغيف اللي كان يشلخ معهم او كان يلزق على الصاج كانوا يشيلوه يحطوه على جنب، وباخر الخبزه وهن سخنين كانوا يحطوا لهم سمنه او شيء، يحطوا لهم سكر او دبس الموجود يعني وياكلوا. فهيك كانت اسمها لزقيات. فكانت كل بيت عنده خبزه كان يعزم اهل البلد كلهم تعالوا عاملين لزقيات اليوم. فكانت العزيمه على اللزقيات مثل نفس الشيء عاملين عزيمه على الخبز الصاج. مش هيك صار اسمها موجود هيك. ولانه بتشبه البانكيك الغربي صارت اليوم بتنعمل بالاشياء المطبخيه العاديه اليوم، فصار اسمها بانكيك العربي. وزي اسمها لزقيات تسميتها من وراء الصاج. سكر حسب الرغبه، في ناس بيشربوه مره، في ناس بحطوا لها زعتر، في ناس بحطوا لها قطايب عطره او شيء بحطوا. بس نحن بنحبها هيك مثل ما هي، مش سخنه ومش باردة. إذا كانت باردة بتصوت، وإذا كانت عم تغلي بتصوت. عشان هيك بتحط مي بفاترة. عادة الشوفير يعني عم يسوق أول واحد بيشرب. اوكي. مشان نشوف بدها بعد متى، بدها مي، بدها تسخين. الحلو فيها إنه بتعمل جمعة اجتماعية. وبعدين بين وحده ووحده بتحط لها مي سخنه وبتمسحها 100%، مي سخنة بس كمان تتعقم تتغسل شيء، كرمال الناس ما تقرف من بعضها. بس هي بس تكون جو عائلي ما حدا بيقرف من الثاني، بيسبب لك. بدك هي بدك هي مع سكر ولا لا بلا سكر بلا سكر. في نكتة بيقول انه لا تنفع ولا تضر تصلح علف للبقر. هيدي المقولة كثير مهينة ومسيئة، بس هي بالواقع انت بتدخل سوائل دافئة على جسمك بطريقة محببة. يعني كانك عم تشرب زورات ما بتحبه، بس ما فيها شيء بضر ابدا ابدا ابدا. ولا شيء بضر. واحد بضل كل نهار يقدر يشربه ما ابدا، بده ولا كافيين ولا تيين ولا شيء حتى للنشاط. بفحوصات الكلاوي ولا مرة طلع انه في ترسبات تمثل الكلاوي.
بلش النهار من اكيد من البيت، كفينا على صيدا، من صيدا على جزين، من جزين على مرجعيون، من مرجعيون على حصبية رشية، رشية حصبية مرجعيون نبطية. قبل ما كفي يلي بيوصل على النبطية ضروري يدوق هيدا. اسمها حلويات الشرق. حلويات الشرق بيعملوا شيء اسمه فيصلية، يلي هي كتير سبيسيال، مربوطة في بقلب عسملية ملفوفة بفستق. قطرة خفيف، بتضاين بالورقة، ما بتنتزع، بتقعد عندكم بالبيت فترة كتير طويلة. طلع شو حلوة. جاهزين للقرشة؟ فيها كمية لوز، فيها سماكة عسملية، قرشتها بتاخد العقل، قطرة كتير خفيف. فيصليا حلويات الشرق. طب صفيت على جنب، يعني ما ضينت قصة على البيت. أنا كان عندي نهار كتير طويل، كتير فيه برد، فأخذت قرار إني أرجع لعندك آكل سحلب تأدفى. يلا. أهم سحلب بالبلد. سحلب عبارة عن حليب مؤلف من الحليب بالدرجة الأولى، ثم بنضاف إليه مادة المسكي ومادة السحلب، بينزج مع بعض مع السكر وبنخلطه وبنغلى. بعد 10 دقايق من الغليان بنصفيه بنحطه بنجهزه للمواطن الكريم. هو حليب كتير سخن وبتعبي الحرارة فيه، بتعبي بدفي الحرارة. بالشتاء. صحيح. بالصيفية معنا سحلب. لأنه هو دفئ. هلا نحن بالشتاء السحلب بنطعميه لهالمواطن للدفء، وبالصيف بنطعميه بوظه حتى يبورد كمان، يعني بدل السحلب صيفا شتاء بارد وساخن. ما في منك. ابو زهير حنقير ورا لومول بصيدا. خط السكه. كم سنة صار لك تعمل سحلب؟ انا لما خليت والوالد 36 من سنة 36. نعم. يعني صار لها القصة أكثر من 80 سنة. 85 سنة. روعة. هيدي هي اللي هي نحن مش تبعنا من ايام الوالد، هيدا هو التركي المضبوط. الروسات اللي صار لها أكثر من 80 سنة. نعم. ما بتعطيها لحدا. ما بعطيها لحدا. أبدا. وأنا. انت انت الروح بالروح. روعة عن جد بتدفي. سكرها كتير خفيف، حليبات عظيمين، دسمتها يعني الثكنس تبعها عظيمة. روعة. معلم. نحن الحليب هلا يلي بحلل ضغطه معناته عم يضيع معالم الطعمه. نحن مألفه. هلا بتدوق السحلب، بتدوق الحليب، بتدوق المسكي، بتدوق الموارد بهالكبايه. هيدي اسمها مجمرة. ليش مجمرة؟ لأنه بتقعد على النار من تحت وبتتحمص شوي، بصير لونها على اورانج. رز بحليب بهول يلي صار لهم اكثر من 100 سنه ومكتوب عليهم 1936 مثل ما هن من ايام زمان، ما بيعطيهم لحدا، ما بيتخلى عنهم، ما ببيعهم حتى لو بمئات الدولارات. حتى لو قلبناها على الطاوله ما بصير لها شيء، ما بنكبها، ما بتنكب. واو. ستة ما كانت تعمل شيء هالقد طيب، مش معقول. الاكل القديم البلدي التاريخي يلي بعتقد كل الشباب عم ترجع على القديم. مزبوط؟ لازم. لانه في غذاء كامل. شو الفرق بين مهلبية الرز ورز بحليب؟ طيب، رز بحليب معناتها هيدا حليب مع رز حبة مستطيلة. هذا حليب مع رز ناعم. بنغلي الحليب ثم بنسقط الرز الناعم، بنبلش بنغليه حتى يعقد بينشف، بتشد، بندخله مادة المسكي، بندخله ماء الورد، ثم بنسكبه بأوعية صغيرة أو كبيرة وبتتضيف للزبون. وهيدي كانت وجبة أساسية بشهر رمضان. طب أكثر من 300 كيلومتر، اليوم سقنا 300 كيلومتر، بفضل نص ريزرفوار بنزين، بس برامج عملت سياحة بلبنان كثير انبسطت، ما أكلت كثير وما تغديت، بس فيني أقول لكم إنه من أحلى الأيام. كل واحد منكم بيقدر يعملها، طلعوا بالسيارة خذوا أولادكم ويلا، وخلي الطرقات تاخذكم من منطقة لمنطقة، بتكتشفوا أحلى بلد بالعالم. الجنوب بياخذ العقل، الخضار مش معقول، وبالآخر أنتوا على الطريق بتاكلوا أشياء قديمة وكلها حب حنان وأصالة.
لبنان جميل، لبنان جميل، لبنان جميل بشعبه، لبنان جميل بعرشه، لبنان جميل بأمته، لبنان جميل بهالريحة الطيبة، بهالشعب النقي يلي قلبه نظيف بحب التعايش، لا بحب الألوان ولا بحب التكنولوجيا ولا. نحن شعب راقي جدا، نحن بنطلب من العالم ارفعوا ايديكم عن لبنان واخذوا مننا ما يدهش العالم.